انا واخت ديالي، ولكن من بعد تقلب ال matériel ديالو، قال لنا وحده فيكم غتصورني. ما خفتوش من الله يحاسبكم؟ ايوا حيت حنا محتاجين. السلام عليكم، بخير كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله مزيان. الله يحفظك. واش هما خواتات ولا؟ حنا خواتات. توام ولا ماشي توام؟ خواتات. توام ولكن ما كنتشابهوش. تبارك الله، الله يخليكم ديما مجموعين. امين يا ربي، الله يخليك. قلتوا اليوم عندكم شي طريفه وقعت لكم شي حاجة غريبة ياك؟ Oui والله لا. واحد النهار كنا انا واختي في مطعم، تلاقينا مع واحد الراجل يعني كبير في l'âge، ما عرفتش شخصية. ومشينا، قال لك تمشي معنا l'hôtel وغنعطيكم 6000 درهم. لا لا صافي ماشي مشكل نمشيو معاك، ولكن منين مشينا معاه l'hôtel لقيناه يعني زام ما كي يعني باغي نمارس معاه الجنس انا واخت ديالي، ولكن من بعد تقلب ال matériel ديالو، قال لنا وحده فيكم غتخورني، يعني غادي صراحة وغادي نزيد لكم في الثمن، وعطانا 3 المليون وخورنا انا واختي، يعني انا واختي. ايوا هي جابت الاول وانا جبت الثاني، صافي خدينا الفلوس ديالنا ومشينا بحالاتنا عادي. لا لا ما خفتوش من الله يحاسبكم؟ ايوا حيت حنا محتاجين طمع طاعون والله العظيم، يعني ومنين عطانا ديك المبلغ يعني، ولكن ملي شفنا ديك الفلوس فضلنا الفلوس، يعني 3 المليون هنايا في المغرب واخا تخدم وقيله كنظن حتى عامين ما تجمعهاش. والله بالنسبة لينا حنايا ما عندنا لا ديبلوم لا خدمة لا حتى شي حاجة، ما غنجمعوهاش. ولكن ما كتفكروش زعما تحيدوا زعما من هذا ال domaine هذا ولا من الطريق هذه ولا زيدتوا؟ شوف حنا ما خدامينش في هذا ال domaine، OK حنا جلسنا في restaurant، منين جا عرض علينا واحد المبلغ يعني استغنينا ديك الفرصة، اما حنا ما خدامينش في هذا ال domaine هذا، حنا خدامين يعني حنا الخدمة ديالنا. منين عطانا داك المبلغ يعني طمعنا مشينا. يعني هو السبب، يعني كاين الدراري كيكونوا سبب انهم كيخرجوا البنات من الطريق خايبة. voilà كاينه ولكن حنا ما غاديش يكون السبب اننا باش نخرجوا انا واختي لهذا الطريق، لان زعما خدامين الحمد لله. شنو كتخدموا ال domaine ديالكم نتوما؟ عندنا الديور كنكريو.